انا ونمرودة اليوم ان شاء الله باش نقطفوا نصاد في الحديقة. ان شاء الله يا ربي نتمنى لكم كل الخير، وان شاء الله شهر مبارك. الله ربي يهدينا ويتوب علينا، وربي يبارك ويعطي كل انسان على قد قلبه. ونتمنى انكم تستمتعوا بالفيديو ان شاء الله ويكون راحة نفسية لقلبكم. شجرة ما زالت صغيرة لكن انتاجها كبير ما شاء الله. هذا هو ال black currant ما شاء الله وسبحان الله. مش باش نطول عليكم، باش نقسم الفيديوهات ان شاء الله. في بعض الاحيان كي نبدا نقطف والله نتعب، نولي نقعد في القاعة. هذا هو ال black currant، حلو ويجي في السلايط، يجي زاده فوق البيتزا، يجي في الصوص، بنة بنة. شريتهم بذور اونلاين، ما يتباعوش في المحلات الالمانيه. شريتهم بذور اونلاين وغرستهم في كؤوس صغيرة، وبعد حولتهم كي الطقس سخن في المانيا. انتم تعرفوا انه البشرة متاع الانسان اذا شدت التراب وشدت الطبيعة، هذا يخلي البشرة تخرج حاجة في البدن، هرمون يمثل السعادة، يمثل الراحة النفسية، يمثل حتى الشفاء للبدن. عندي شجرة متاع طماطم تخرج كعبة طماطم ساعات 700 جرام، توصل حتى الكيلوغرام، وهذه حاجة عادية في النوعية متاع الطماطم. هذوما بذور اسمهم جيجانتومو ميت. هذه هي الشجرة، مازالت صغيرة لكن انتاجها كبير من أول وحدة. هذه أول وحدة منها، نحيوها ما شاء الله وبسم الله، بسم الله. واو واو واو. أتو نوزنها في الدار كي ندخل ونقول لكم. أنا ديما نوزن بصراحة، نحس بالسعادة، نحب نعرف قديش أنتجت. نحبكم تشوفوا آخر حاجة اللي باش نقطفها تو، هو الطماطم الموف. هذا هو Blue Beauty، الزرقاء الجميلة. هذه هي الزرقاء الجميلة ما شاء الله وسبحان الله. هذه ال basket الأولى، إن شاء الله مازلنا في الفيديوهات. هذا الجزء الأول.